بابا بابا أنا عايز أروح ألعب في الغابة مع أصحابي شوية. روح يا سيمبا بس ما تتأخرش، أنا هروح الغابة الاستوائية عند عمك سكار، عايز أما أرجع ألاقيك هنا. حاضر يا بابا. يا حصان يا حصان أنت بتعمل إيه؟ شايف يا سيمبا البرسيم اللي هناك ده؟ روح هات لي يا شوية، أصل أنا جعان أوي ورجلي بتوجعني ومش قادر أمشي خالص. حاضر حاضر يا حصان، أنا بحب أساعد أصحابي الحيوانات. إيه ده؟ أنا اتحبست في القفص، أنت بتضحك عليا يا حصان، وأنا اللي كنت فاكرك صاحبي. ضحكت عليك يا سيمبا، يا طالب، تعالى يا طالب، تعالى خد الوجبة بتاعتك أهي. محبوسة في القفص. يا سلام عليك يا حصان، عفرم عليك، يلا انت طلعت مخادع كبير قوي وقدرت تضحك على سيمبا. ايه ده؟ انتوا ناويين تعملوا فيا ايه وحشين يا متوحشين؟ انا كنت فاكركم اصحابي. روح انت بقى يا حصان وخد الفلوس اللي اتفقنا عليها، اهي مهمتك انتهت يا بطل. انا بقى هولع النار عشان اشويك يا سيمبا واكلك هم هم هم، واوجع قلب ابوك عليك اللي عامل لنا فيها ملك الغابة الطيب ده. يا بابا يا بابا الحقني الحقني يا بابا. يا ترى سيمبا اتأخر ليه كده؟ يا ترى راح فين؟ ده اللي هروح العب مع اصحابي. يا ابو سيمبا يا ابو سيمبا الحق تعالى، الثعلب حابس ابنك سيمبا في القفص وناوي ياكله، روح الحقه بسرعة عند اول الغابة. ايه ده؟ اوعى من قدامي بسرعة يا حصان. يلا يا سيمبا جاهز يا حبيبي، انا ولعت لك النار اهو، يلا تعالى عشان اشويك بقى وتبقى جميل كده واكلك، انت هيبقى طعمك حلو اكيد، متربع الغالي مش ابن الملك بقى. استنى عندك يا ثعلب، بقى انت تضحك على ابني وعايز تاكله. انا عملت كده؟ لا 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 طبعا يا ملك الغابة، مش انا ده الحصان. انا هربيك، تعالى بوم طخ طخ، انا هديك درس عمرك ما تنساه يا ثعلب، بوم طخ طخ. لا لا يا ملك الغابة سيبني سيبني، خد كمان بوم بوم بوم. اي حرمت خلاص مش هعمل كده تاني، يلا خد بوم بوم بوم. وتوتة توتة خلصت الحدوتة، يلا يا أصدقائي اعملوا اشتراك في القناة وفعلوا الجرس علشان يوصل لكم كل جديد من حواديت ديمة ودومة، وما تنسوش تعملوا لنا لايك على صفحتنا على الفيسبوك حواديت ديمة ودومة، ولو حابين تشوفوا باقي الحواديت هتلاقوها في صندوق الوصف، وما تنسوش تعملوا لنا لايك وانتظرونا في حدوتة جديدة.